السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. معاكم آلاء عرفة، ودي قناتي قناة حريات، بشارك فيها معاكم كل ما يخص البيت والأسرة والمجتمع. فيديو النهاردة هيكون عبارة عن روتين ليلي بسيط. والله الحقيقة أنا كنت عايزة أصور عادي، يعني اللي هو أقف أتكلم بقى قدام الكاميرا وأقول لكم الموضوع يعني اللي عايزة أتكلم فيه. بس حسيت إن واحد مفيش وقت، يعني لسه بقى هقوم اكوي واعمل وكده. حسيت ان الموضوع لسه محتاج شغل كتير، فبما ان كمان ورايا شغل في البيت، فقلت ان انا اصور لكم روتيني الليلي اللي بعمله، وفي نفس الوقت اتكلم معاكم عن الموضوع اللي انا محضراه، او الموضوع بمعنى اصح اللي لفت نظري شوية وحابة ان انا اشاركه معاكم. طيب ايه هو اللي انا عايزة اتكلم فيه معاكم؟ المقارنة. ليه المقارنة بتتعبنا وإزاي بنخرج منها بهدوء؟ الحقيقة لما بنفتح السوشيال ميديا بنلاقي مثلا واحدة شكلها حلو، شكلها في نظرك شايفاه مثالي، واحدة حياتها كلها سفر وخروجات، واحدة ناجحة جدا في شغلها. فجأة بتحسي انك قليلة من غير ما تاخدي بالك، حتى بتلاقي نفسك بتقارني حياتك بحياتها، خطواتك اللي بتخطيها في حياتك بخطواتها، كل حاجة في حياتك بتقارنيها بحياتها، فبتلاقي نفسك فجأة دخلتي في دوامة. بصي أنا كنت بعمل كده زمان. كنت يعني آه لا إرادي كده، كان الواحد فجأة يلاقي نفسه ايه ده يعني دي بتسافر وبتخرج وبتعمل وانا قاعدة كده ما بعملش حاجة. فتحسي ان لا إرادي بتحسي ان هو ده الطبيعي، ان اللي هي بتعمله ده طبيعي، واللي انتي بتعمليه ده مش الطبيعي. فاللي انا عايزة اقوله من الفيديو اني لا، خلي بالك انت غصب عنك بتلاقي نفسك بتقارني. فلازم تكوني واخده بالك وعندك وعي كبير بان ده مش صح، اللي احنا او اللي انت بتشوفيه ده مش صح. المقارنه من اكتر الحاجات اللي بتسرق سلامنا النفسي من غير صوت، لاننا ببساطه بنقارن كل حياتنا باحلى لحظه في حياه حد تاني. اللي قدامك ده بيعرض لقطه مختاره، هو اللي مختارها. ممكن تكون عامله لها فلتر، عامله زاويه حلوه، توقيت مثالي. على سبيل المثال انا ابسط حاجه، وانا بصور لك الفيديو ده حاليا واللي انت بتشوفيه دلوقتي ده، انا مختاره كل حاجه دلوقتي. انا مختاره زاويه التصوير، مختاره اصور ايه وما اصورش ايه، ابين ايه وما ابينش ايه. فيعني كل حاجه انا اللي مختاره ايه اللي يظهر للايه للي قدامي او للمشاهد او للكل. فهماني؟ يا رب تكوني فهماني. بس فانتي عايشة الحقيقة كلها بتفاصيلها، مميزاتها بعيوبها. والمشكلة ان المقارنة مش بتخليكي احسن، بل بالعكس بتخليكي تحسي انك دايما متأخرة، او انك مش كفاية، او ان في حاجة ناقصة حتى لو انتي كويسة فعلا. طيب نعمل ايه؟ هل نمنع نفسنا ان احنا نشوف الناس؟ لا طبعا، بس نتعلم نبص بشكل مختلف. طيب ازاي؟ اول حاجة افتكري ان كل واحدة ليها طريقها، مش لازم تمشي نفس السرعة ولا توصلي في نفس الوقت، لان حياتك مش سباق. تاني حاجة، ركزي على نفسك، اسألي نفسك هو انا اتطورت عن زمان؟ طب انا بقيت احسن من نفسي قبل كده؟ لو الاجابة يبقى انت صح، ماشية صح. تالت حاجة، قللي من الحاجة اللي بتتعبك. لو حساب معين مثلا بيخليكي تقارني نفسك كتير، او بتقارني نفسك معاها كتير، اعملها انفولو. على فكرة انا جت في فترة مثلا كل البلوجرز اللي حسيت مثلا ان هم مش طبيعيين، اللي هيبدأوا اللي يشككوني في حياتي، لا عملت لهم انفولو. ف واما بدأت بقى الواحد يعني يفصل، وبدأت استوعب كويس جدا مع الوقت ان مش ده الصح، وان هم مش هم ده الطبيعي، رجعت تاني عملت لهم فولو، بس بعقلية تانية. يعني انا رجعت وفهمت خلاص، او يعني اللي هو فصلت بقى. انا ببص بشكل مختلف. فانتي لو انتي شايفة ان ده بيتعبك اعملي لها انفولو، وده مش ضعف على فكرة، ده يعتبر حماية لنفسك. رابع حاجة بقى، افتكري ان اللي باين مش هو الحقيقة كلها. كل الناس عندها مشاكل، بس مش كل الناس بتظهرها. انتي مش نسخة من حد، ومش المفروض تكوني كده.
انت ليكي طريقك وشكلك وروحك وقصتك، وخليكي عارفة ان في ناس ممكن تبصلك بنفس الطريقة اللي انت بتبصي بيها لغيرك. فكل ما تلاقي نفسك بتقارني حد، خدي نفس كده وقولي لنفسك بهدوء: انا كفاية، انا في طريقي، انا بمشي بالسرعة اللي بتناسبني. طبعا ده كان الفيديو، او ده كان الموضوع اللي كنت عايزة اكلمك فيه. آه، بس يعني قوليلي كده في الكومنتات لو المقارنة بتتعبك ولا لا، وهل قدرتي تتحكمي فيها ولا لا. نرجع بقى لمحتوى الفيديو كده. ده كان روتين ليلي. زي ما قلت لك في بداية الفيديو، انا ما كنتش عارفة اصور، فكنت عايزة اتكلم معاكي في الموضوع ده، او في المقارنة. فقلت ايه، اصور لك فيديو وفي نفس الوقت ايه، نتكلم مع بعض. قلت اللي عندي، ويا رب الكلام يكون عجبك. ومش هفكرك بقى باللايك والشير والكومنت. وقولي لي بقى انتي بالليل مثلا بتعملي ايه، او الروتين الليلي بتاعك. يعني مثلا احنا تلاقي نفسك ما بتصدقي بقى خلاص البيت خلاص كل اللي فيه نام، فعايزه بقى تقومي تشوفي اللي وراكي. هتلاقيني في الفيديو ده بقى، هتلاقيني بعمل عبيت بقى ازاز الميه. وهتلاقيني انا صراحه ما بصيتش على الفيديو وانا بكلمكم، انا لسه حالا يعني ببص. بقول لك بقى ايه انا قمت عملت ايه. عبيت ازاز الميه، وهتلاقيني كمان بقطع عيش. انا اقول لك بقى افتكرت انا كنت بعمل ايه. الحقيقه انا كنت قايمه احضر بقى اللانش بوكس واعمل سحور خفيف كده. فقمت بقى قطعت العيش، طلعت العيش الفينو قطعه. قطعت بقى الكابوتشا وشوية طماطم، لأن أنا حابة أعمل ساندويتش بيض بالجبنة الرومي، وأحمص العيش. هتشوفي كل ده دلوقتي، هتلاقيني حمصت العيش وعملت بقى ايه، هو زي كأنه همبرجر، بس بدل الهمبرجر بقى عملت حطيت البيض. يعني سحور خفيف وبسيط. أنا بحس إن العيش الفينو ده بيبقى يعني أسهل فطار أو أسهل سحور. بحس إن هو بيلم الدنيا كده، مش لسه أقعد أسخن عيش وبتاع. بحس إنه سريع. حد فيكم بيحس زيي ولا أنا بس اللي بحس كده؟ هنا بقى هتلاقوني سخنت الطاسة وحطيت زبدة، وهنبدأ نحط البيض. على فكرة يعني أنا عارفة إن المفروض ما بنقلبش بشوكة، بس يعني كان سريعا سريعا، واعملوا نفسكم مش شايفين البوتاجاز. سريعا سريعا كده. المفروض بنقلب بسيليكون، بس تعملوش زي يعني. بس شوية جبنة رومي بقى. هتلاقيني كمان غطيت الحلة وسبتها على نار هادية كده مع نفسها لحد ما الجبنة تسيح خالص. بعدين هتلاقيني سلكت البيض بالمعلقة السيليكون. وهبدأ بقى ايه، ارص العيش. احط بقى شوية زبدة عشان تاخد من بيسموها البهاريز بتاعت الأكلة اللي قبلها، اللي هي البيض يعني، والجبنة والحاجات دي تلملي بقى ايه كل اللي في الطاسة. بس وهحط بقى العيش يتحمص، ياخد كده قرمشة حلوة ولون جميل. وبس في ناس بقى ممكن تحط توم وتحط شوية زعتر وحاجات زي كده. والله وكان سحور يعني مش محتاج كل ده، ان الواحد عاوز يستحر. بس حبيت اعمل حاجة كده خفيفة وحاجة جديدة شوية، بما اني خلاص يعني اللي هو الوقت ده الواحد بيحب ايه مع نفسه كده. فتلاقيني بعمل يعني حاجة كده ايه، تعدل شوية الدنيا. بس بعد ما ياخد لون، هتلاقيني بقى هتقومي حاطة شوية كابوتشا وشوية طماطم زي ما هتشوفي كمان شوية. هنا بقى اللحظة الحاسمة، لحظة بقى ايه، تشكيل الساندوتش.
يلا شوية كابوتشا بقى زي ما قلتلك، وبعدين شوية طماطم، بيض بالجبنة اللي سيحتها، جبنة بقى رومي، جبنة موتزاريلا، عايزة جبنة تشيدر، عايزة تعملي ميكس، عايزة كمان تحطي بقى شوية صوصات. انا صراحة يعني ايه، عملت اي حاجة على السريع كده. بس وده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون الفيديو عجبك. وزي ما قلتلك، لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وشير، وما تنسيش تردي على الكومنت اللي قلتهولك في نص الفيديو. لو ما سمعتيش الفيديو او فاتك، ما تنسيش تقوليلي بتتصرفي ازاي، او هل المقارنة بتتعبك ولا لا، وهل قدرتي تتحكمي فيها ولا لا، ولو تحكمتي فيها يا ريت تقوليلي ازاي.